Salam بنات, غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. لا فيديو ديال اليوم غيكون ان سامدي افيك موا, نهار معايا. دونك هذه 11 ديال النهار غادي نمشيو عند لو بروميير رونديفو اللي غادي ندير عنده ان سوان راديو فريكونس. اسكي باغي كينقص لو سوان شويه نتاع لي ريدول. دونك انا عندي هاد التخربيقات. المهم عاد اون فا ديكوفرير صراحه انصامبل اي بي فوالا. المهم خليكم معنا اليوم نهار السبت الى 11. خليكم. وإلا عجبتكم لا فيديو من دابا غنقولها لكم, الا حسيتوا بها غتعجبكم ديروا ان لايك من دابا وتابوناو الا كنتو باقي ما تابونيتيو. Et c'est avéré que غلطت في الرونديفو, ما كانش عندي هذا النهار. بورتون انا مون اجندا تتكون مستفه مقيده هكا كدير كتشعل, تيكون عندي فيها تو مي رونديفو مقيدين. لا بيزارمون سيتي با الكا, دونك غلطت او با. رجعت للدار. عرفتي هذا النهار من ديك النهار تاع ديك الويكاند اللي كتكون باغي تصبح ناعس وما كتصبحش ناعس. كان عندي الرونديفو مع 11, درت الغبي مع 9 باش نط من بلاصتي مع 10 باش تعرفوا ليطا ديال لا فاتيك. جو بري مون كوراج ا دو مان, قلت ليلى سير جي كمان راه مشيت ا 30 كيلومتر دو شي موا, c'est-à-dire نص ساعه ديال الطريق, نص ساعه الي مع نص ساعه روتور مع 10 مينوت سور بلاص. دونك دابا جو سوي مورت. عندنا ان بروغرام هاد الاشياء. بون اون فا فوار سي لا غادي نديرو ولا ما غاديش نديرو. اي باش نبرد على راسي بيان سور غير الماكله اللي كتبرد عليا. درت لا باتيسري اي جي بري هادو. C'est des petits croissants amandes et framboises. انا ملي كنتعصب سي الماكله, سي خصني ناكل. فرانشمون هي لا فاصون اللي كنبرد على راسي بها. ديجا خديت واحد البيسكوي في الطوموبيل اي دابا صايت لا باتي. مي جيتي ساج, ما شفتش داكشي تو سكي على كريم. قلت المهم بعدا ديجا سا فيو كو ما فطراش با نفطر. الا قلت للبنات قبل ما غادي نمشيو خاص ولا بودا لا شومبر تجمع. فين هي؟ Hello. Katqra. C'est quelle lettre que tu écris? Non, il n'y a pas de net. Ah, c'est quoi ça? Je sais pas ce que je fais. Tu sais pas ce que tu fais? Elle a dit qu'elle fait quelque chose pour la danse. Ah, mais c'est bien. Bon, allez, c'était cadeau d'anniversaire. Ça a 2 ans d'hier ou 3 ans? 2 ans. Cadeau d'anniversaire quand tu as 2 ans. Oui, c'est ça. C'est ça. Je m'en souviens même. كنا شينا لإيناس. هادو هما فريمون ديك لي جوي اللي كيصلحوا هما هادو. اي دونك فوالا جمعوا لا شامبر. مازال ديك لو جوي كبير ما المهم كنحطوه تما. هذا اللي وريته لكم ديك النهار في لا فيديو ديال اوريبل خلاتها ايناس. هادشي لا باتا مود اللي كدير فضيحه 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 فضيحه. نتوما شوفوا لا طابل بعد خاصنا ندوز فوالا كتقصح. بون كتقصح سي نورمال باسكو كنخليوهم حلوله. مي هاد الفراس هادشي كيديروا فضيحه فضيحه. اي دونك ايناس غادي دير لي دوفوار ديالها. نورمالمون كنديرو سامدي ماتان لي دوفوار نتاع 2 3 4 اي لحد كنديرو خميس والجمعه. اي دونك هذا سي لافونتاج كونا اي كو جيم بيان, هو انه كيعطيونا لي دوفوار نتاع السيمانه كامله. كنصوبهم شحال ديك العام لاني باسي اوسي كانوا كيعطيو لي دوفوار تاع السيمانه كامله. كنا كنديرو كلشي الويكند ولا كنا كنديرو غير 3 جور؟ On faisait tout le dimanche. فوالا كنا كنديرو كلشي حتى نهار الاحد. عاد كنجمعو كنصوبو لي دوفوار كاملين. دوكو ديك نهار الاحد كان كيدوز فريمون غير دوفوار دوفوار دوفوار. دابا ولينا كنقسمو السبت شويه والحد شويه كوم سا كنرتاح. دابا نوريكم لا بيتيت بيس ديالي. عرفتي لي شونجمون اللي كندير في هاد لا بيس راه كل نوبه شنو كنخربق وكنبدل. سالو بدلت حوايجي. دونك نزولوا هاد المرايه هادي باش نوريكم حاجه بحاجه. شنو درت سي كو راكم تشوفوا في لا فيديو اللي كانت قبل. كان فريمون هاد القنت هذا عندي عامر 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 بلي برودوي اللي انا براسي ما بقيتش كنقد نوقف هنايا. كيبان لي داكشي ها الخضر ها الصفر ها الحمر داكشي كامل. دوكو جي تو ديباراسي. بون هذا ماشي بلاصتو هنايا, دونك هادشي هو اللي عاد غنوريكم ابري. دونك اولا هنا كانوا عندي لي بارفان. دونك خليت هذه غير هذه ديالي تاع لي بيجو. درت هذه هنايا زولت منها لي بارفان ودرت فيها لي ليفر اللي كنقرا. ما ديوش لهاد الكتاب هذا, كنت عاودت لكم القصه ديالو. شكون اللي عاقل على القصه نتاع هاد الكتاب علاه دار هكا؟
كتبها لي en commentaire. Mais voilà, donc دايره هنايا لي ليفر اون بوجي تما. moi j'adore les bougies عرفتي راه سورتو دابا ملي كيجي هاد الخريف وهاد لو طون هذا جادور نشعلهم. دونك هنايا اون بوجي. خديت هاد لو فاز هذا خديته من لو ماغازان كازا وخديت معاه هاد لي بلانت هكا سيشي ودرت فقل منه هاد اللعيبه هادي فوايي باش ملي نكون بحال دابا دايره جو فيلم اون فيديو كتعطي ديك شويه ديال لا كولور كتعطي. هذا كان عندي قديم كنت خديته من اش ام. دونك دايره فيه دابا راه مروبل ماشي مروبل زعما غير طايح. دايره فيه لي غوج على ليفر اللي باغيه ندير هاد السيمانه ولا هاد لا سيزون. دونك كاين هادو. المهم راكم شتيو لي طون كلهم ماروني. فوالا نهز واحد غنطيح واحد. مي هادو زعما لا بتيت سيليكسيون دو روج على ليفر اللي باغيه ندير لي طون نود. ديك دائما كنقول ما عنديش هاد النود هذا. لو فون دو تان لي برودوي بور سورسي اي لي بوم على ليفر. وهنايا درت دونك وهذا لو بتي بلاطو كنت خديتو حتى هو من اكسيون شحال هادي دايره فيه لي بارفان دو سيزون اللي غادي ندير دابا. دونك هذا سي لو سوبور نتاع سوبور ديال التليفون باش ملي كنكون جالسه هنايا في البيرو كندير لكم لي ستوري في انستغرام. الا باقي ما متبعيني في انستغرام تبعوني في لي زابي اوفيسيال. بس كنكون حاطه التليفون هنايا افيك لا بتيت لوميير. بون هذا سي جوست ان ديودورون كنتيستي. المهم هادشي مازال مروبل. مي انا نعاود لكم دابا المشكل من الاول سي كوا. ملي صوبت هذا البيرو هذا صافي عام هادي ما كنتش مركبه له المجوره اي دوكو المجوره كانوا مربولين. مي قلت واحد النهار السيمانه اللي داز قلت صافي ليلى اي لي طون باش انك تصوب اي دوكو صوبت المجر. دونك شنو درت لي برودوي اللي كانوا كاملين عندي محطوطين هنايا درت له فيهم لو تري. مي ان توكا كنت كلشي كنخدمو اي خديت هاد لورغانيزاتور هذا من اكسيون. دونك غنقلبو باش يبان لكم. فوالا دونك هذا نتاع البامبو. فوالا كيديروا فيه الفراشط والسكاكن وديكشي كامل. خديته كيدير 7 اورو 6 اورو 99 اي درتو في هذا لو تيغوار هذا. غنوريكم دابا. فوالا دونك لي برودوي ديالي نتاع لي سوان اللي كانوا كاملين محطوطين هنايا جيت درتهم هنايا بهذا لورغانيزاتور هذا فريمون زوين بزاف. صافي دونك هنايا درت لي برودوي بار كاتيجوري. مي بقاو عندي لي بانسو الا كنتو عاقلين كانوا عندي تما لي بانسو بزاف. اونتر طون راني درتهم هنايا. دونك داكشي باش ملي كنغسل لي بانسو كنحطهم هنايا فوق الرادياتور باش كينشفوا اي فوالا. المهم حطيتهم هنايا مي غير اون اتوندون على ما نشري هذا باش غادي ندير لو ميم تيغوار هنايا غادي نديرو هنايا. دونك هذا دابا لا ميسيون ديالنا نتاع هاد النهار قبل ما نخرجوا سي كو غادي نخويو هذا باش غنديرو فحال هذا باش يجينا ان بيرو مقاد. نيجي ندير شي حاجه سورتو في هاد لا سيزون هادي ملي كي ان فيت شنو لقيت راسي سي كو ملي كيبدا هكا لوطون والخريف وتيكون الجو حالته وداكشي وهذاك كنبقى كنقول غير اوف الجو حالته هذا. مي هاد النوبه هادي قلت غادي نقلب على شي حاجات اللي غادي يطلعوا لي المورال انا في هاد لا بيريود هادي اللي غادي نبروفيتي من ديك الجو غري والدنيا الدنيا خايب الجو خايب وداكشي. دونك شنو قلت الحاجه اللي جادور سي كو كتكون ديك الريحات ايبيسي في الدار ديك. المهم لا سيزون اوتون راكم عارفين كتكون ديك خاصني ان بو شالور. عييت ما نقلب على لا ديكوراسيون ديال لوطون راه قلتها لكم في الفيديو اللي قبل. هذا بعدا بتيت سيتروي وداكشي جي با تروفي قلت سي با غاف ما كاينيش. شاك سوار غادي نديرو الشميعات غادي نديرو فيلم غادي نديرو جو سي با لي ناتشوس دي بوب كورن. المهم دي تروك كوم سا اتاي سخيخن وديك غتجلس ديك محشي في لاكوي ديك تبروفيتي من ديك لا ترانزيسيون ولا من الصيف للبرد. المهم دابا غنشعل الشمعه ديالي سينو غنحط يدي. حرقت راسي انا ما كنعرفش نشعل البريكي ولا حرقت صبعي. ميدي اجي شعل الشمعه عافاك حرقت صبعي. جاب لي بريكي جاب لي وقيده. انا والو راه الوقيد ما كنتش كنعرف له. خلاني ومشيت شعلتها بسميتو خلعتني. لا غندير شي فضيحه هاد النهار انا. كنبدا نطفيها. الوغ شوفوا هاد لو سيبور هذا هو تيكون هكا مشدود وكيتحلوا له الجناب. وهاي كيتحلوا له الجناب كيكبر. هما هاد الجناب هادو اللي عندي انا هنايا نقول لكم ديروه يا اما هكا كبير ولا ديروه صغير.
Et puis voilà, هذا هو le résultat final. بحال اللي شفتوا درت هنايا لي بانسو كاملين. Je sais pas واش j'ai bien fait ولا j'ai pas bien fait, on verra bien مع الوقت. اللي عندي بزاف هما لي بانسو ديال العينين ودرتهم هنا، مي فوالا جو بونس كان خاصني نديرهم هنايا. غير دابا كنقولها لكم هي قلت نو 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 الا كان خاصني نديرهم هنايا، مي بون اون فيغا ديك الساعات على حسب ليوتيليزاسيون ديال كل نهار. دونك هادو هما لي دو تيغوار اي جو فو كونساي فريمون هاد لي زورغانيزاتور زوين. يكون عندكم تيغوار كبير ولا تيغوار صغير، جونغ بحال دابا هنايا هادشي لي شاطلي درت هنايا لاباري باش كنزول الدوفي، ماشي هادي فوالا، هادي باش كنزول الدوفي. درت هنايا لي سميتو هادو اللي ما تسعوش، هنايا لي تونيك. اي في هذا القنت هذا بحال اللي شفتوا هنايا ما حليتش هذه، راه مازال هذه خليتها مشدوده حيت عندي هنايا باغيه ندير ولا خاصني ندير لي زاجوندا ديالي اللي كنقيد فيهم خدمتي وداكشي كامل. دايره هنايا لي بوشيت نتاع التليفون فوالا، غير المهم شي تخربيقات في هذا القنت هذا. اي بي فوالا المهم الشميعه ديالنا طلقناها. درت اوسي لو ديفيوزور هنايا درتو الفوق نتاع نيت لا ميم مارك افامي، فريمون عندهم لي بوجي واعرين بزاف بزاف بزاف. وتا لي هذا تا لي سونطور، مي بون هذا ريحته زوينه، مي لا ديفيوزيون مازال يمكن نقول لكم عليها لانني يلاه حليته البارح. باغ كونطخ لي بوجي راني كنشعل ونعاود ديجا بعدا هذه جو بونس خاصها 80 ساعه ولا 70 ساعه باش تذوب كومبليتوم. اي سي فو زيت انتريسي راه كاين لو كود ديالي نتاع لي بوجي هكا افامي، غنكتب لكم هنايا باسكو ما عقلاش عليه. بارطاجيتو معكم في انستغرام، مي كنبارطاجيو معكم هنايا اوسي. دونك انستغرام ديالي هو ليلى زاوي اوفيسيال. اي اوسي في انستغرام فيه كنبارطاجي لي كود برومو بزاف ديال الحاجات نتاع لي برودوي اللي كنخدم، ممكن لكم تاخذوهم بثمن قل ملي كتخدموا الكود برومو ديالي. فوالا دونك دابا جو بونس غادي نلبسو حوايجنا باش غادي نخرجوا. واحد حاجه قبل ما ننسى بالنسبه لهادو لي بوجي ولا لي ديفيوزور بحال اللي وريتكم هنايا، راهم دوك كيليفريو في لوروب كامله. جو سي اوسي كيليفريو في المغرب، مي صراحه ما عرفتش شنو هما لي فري دو ليفريزون ولا بشحال غادي طيح لا ليفريزون. دونك فوالا دخلوا شوفوا في لو سيت ديالهم. مي سينو قولوا لي بعدا قبل ما نمشي كي جاكم لو كوان. انا بعدا جادور. بون جينا لو بارك اللي كنا جينا له العام اللي داز في هاد الوقيته نيت نتاع الوين. فريمون لي في elles adorent. Ils mangent un cerveau. عرفتي وصلنا مع 4 وخرجنا مع 5 ونص هكاك 6 الا ربع. اوغوزمون كانت الشتا كطيح، دوكو غير طلعنا في الطوموبيل وهي الشتا بدات كتنقط، قلنا الحمد لله. دابا ديريكسيون بروكسل.
En fait, c'est une façon pour nous de soutenir les restaurateurs. À partir de les restaurants, les cafés, et donc j'imagine bien que c'est un secteur qui est fort impacté déjà avec le confinement. Donc après d'abord ça doit pas être évident pour les restaurants, pour les que ce soit les serveurs ou la cuisine, les étudiants qui كيخدموا تما وكيقراو, الناس اللي ما عندهمش الوراق وكيخدموا تما. Donc vraiment c'est une petite façon de soutenir les restaurateurs. Du coup d'abord direction Bruxelles باش نمشيو ناكلو في notre restaurant de burger favori. Yummy. My tummy. In my tummy. De retour à la maison. De retour à la maison. Et j'ai fait la découverte. قبيله في la voiture ملي بوستيت لكم la photo تاعنا في le parc. كنوريكم هنايا في البيسي. Alors donc هي la photo اللي بوستيت. vous le pantalon اللي لابسه هنايا مالك اختارت هي لبستها قصرت حوايجها كاملين راسها. d'ailleurs هي كتلبس راسها ما بقيناش كنلبسوها. هاد لو بونطالون هذا et هاد لو بارك مشينا له لاني باسي اي كنا تما le 19 octobre 2019 et شوفوا السروال اللي لابسه le même pantalon. donc لبساتو le 19 octobre 2019 وعاوتاني اختارته par chance le 17 octobre 2020. عرفتي ديك السروال سان تري قصيور شي قلت سي با غاف واخا جا قصيور جا زوين افيك لي بو. شفت هنايا هكا بيبي لابسه جو تروفي كو سيتي مينيون نفس البلاصه لا ميم توني. واخا حبيبه اي الوغ فوالا كانت هذه هي لا فيديو نتاع هذا النهار. جيسبر انها تكون عجبتكم تساليتو معنا شويه. المهم شفتوا شي حويجات. جو في دو غرو بيزو. نتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله. نتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله نهار الاربعاء مع الربعه ديالي 3 ديالكم. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش انكم تخليو لي ان بوتي لايك ان بوتي كومونتير وتبارطاجيوها مع صحاباتكم الا ما كيعرفوني. سا مي فرا كو دو بليزير. جو في دو غرو بيزو. نتلاقاو بحال اللي قلت لكم نهار الاربعاء مع 4 ديالي 3 ديالكم. فيديو زوينه موضوع زوين كيخص المراه. دونك من ديك المواضيع اللي طلبتوا مني انني نهضر لكم فيهم انا هضرت فيه. يلا ديروا لهم باي باي قول لهم بيزو. ايش دير لهم رجع لهم encore Et fais deux grands bisous. Deux grands bisous. T'es un amour, Tina. Bye bye.